المسؤول على بال. المغرب بحال بحال. يا كلمة صريحة والفساد عطى الريحة. كلمة صريحة والفساد عطى الريحة. بواحد الوقفة احتجاجية على مسؤول ديال اراضي الجموع ديال انغريف، لانه عنده ديك السلطة وكيمارس الشطط فيها، انه استعمل ديك السلطة باش يحدد واحد العدد ديال اراضي الخواص ديال الناس، ومشى في اراضي الجموع، انه كيعطي الناس اراضي الجموع بشكل يعني انتقائي. الناس اللي مقربين ليه يعطيهم الاراضي ويعطيهم شواهد عدم الانتماء كيف بغى، وكيحدد في الاراضي الخواص وكي يدوزها في التحديد ديال الجماعي. وانهم واحد العديد من الشكايات اللي درناها للناس المسؤولين انهم ما تجاوبوش معنا. واحد يعني فين كتشوفوا نتوما هذا الشطط وهذا الحيف اللي كيمارس هذا السيد؟ هذا السيد الشطط والحيف انه هو مثلا كيمارس الانتقائيه في الممارسة ديالو، في كيفاش انه يعطوا شواهد عدم الانتماء للناس، وناس اللي عندهم اراضي وعندهم وثائق ديالها، فما بالك كيمشي يحددها. انا وثائق. الرسالة الاخيرة من السيد العامل ان حنا هنا كنطالبوه باش ان نجددوا الجماعة السلاليه من 2024 وهي متوقفه، يعني سالت المدة ديال الصلاحية ديالها، ومازال وكنطالبوا باش يتبدل هذه الجماعة السلاليه. كنطالبوا باش الاراضي اللي حددهم اعاده، لانه هذا السيد عنده مع الناس ديال عنده عقد عدلي، يعني وثيقة مع المكتب النيابي وما كيحترمهاش. ما عمرو لانه مشى عند الناس ديال الجماعة السلاليه انه يستشر فيهم ولا الساكنة، انه كيقوم بالتحديد بوحدو، كيمارس الشطط بوحدو، كيمارس يعني السلطة بواحد النوع ديال محسوبيه، وانه يستعمل الكيديه مع الناس اخرين، يعني الناس اللي ماشي من جهته. وكنطالبوا من السيد العامل يحبسوا الشواهد الادارية اللي كيعطوا في الاراضي الخواص. احنا تقدمنا بشكايات للسيد القايد عده مرات، ما يعطيش شواهد ادارية في واحد شي اراضي، ما يعطيش فيهم، فيها اراضي الخواص، فيها اراضي كيتعطاو شواهد، كيعطي شواهد اداريه، كيضرب بعرض الحائط بالمطالب ديالنا. وكاين الناس اللي عندهم نفس الحالة عندنا، كيدير العكس، ان كيمشي كيقول لهم لا، تما راه كاين فيه عقود اللي ما يمكنش نعطيكم شواهد ادارية. شكرا. بلا سكنه، بقينا بلا سكنه، بقينا بلا سكنه، 37 عام وبقينا بلا سكنه. الناس راه يرحلونا، حنا سيدي الوراق ديالنا وعندنا في المسائل نتوعنا، وواحد النهار كيطلعوا لنا كيجيبوا لنا يعطونا اوراق اخرين، يقولوا لنا انتم ما عندكم حق. اسيدي حد الناس، حنا بغينا شي كلمه، بغينا عند القائد المقدم، ما كاين والو. اللي عطيناه الوراق ديالنا كيوقف فين ما الادارات. شي تعسف، شي ظلم، شي لا، داو لنا الارض ديالنا خويا، كيجينا حنا معمرين وقالوا لنا قوم اخويا هزوا، حنا راه بايعين. شنو هي المطالب ديالكم؟ حنا خويا بغينا ارضنا، ما بغينا حتى حاجة. حنا كنستغلوا، عندنا النخل ديالنا، عندنا المسائل ديالنا، بغينا نستغلوا الارض ديالنا، ما تدخل لنا المحكمه. كي داير التعامل ديال الناس ديال الاراضي السلاليه معكم نتوما؟ واقف القايد، بغينا غير تجديد ديال شهادة اداريه، والو، كلشي واقف. 10 شهور هو. كاينين الناس اللي خداو شواهد اداريه؟ شدها من ورانا. كاينين ناس شدوهم؟ شد الورق ديالنا وعطى الورق ديالو. لان تقولي انه كاينه محسوبيه، كاينه. كاينه محسوبيه خويا، كاينه خويا خو، كاينه هذا نسيبي، كاين كلشي.